السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا كريزلر سي 300 2007. العربية دي جاية من السعودية، جاي فيها الشاشة دي، فيها كاميرا 360 اهي راكبة مش بتاعتها، وفيها ساوند سيستم بس فيه ونة. تعالوا كده نشوف مع بعضنا الصوت عامل ازاي بالونة دي، مبوظ الصوت خالص. تعالوا نشوف كده. شفت الصوت في الونة عامل ازاي، مضيع الصوت خالص. في حاجة عجبتني، شايفين الإضاءة دي في منتهى الجمال، عجبتني بصراحة، شياكة، وعامل ليد في الأبواب. نشوف بقى مع بعضنا بقى هنعمل ايه. هو مركب 6 كينوت، 4 دبل بيز و2 700، وجي ام كينوت، وجي ام امريكي اهو. ادي الار دي اللي هيركب، ار دي ده اسمه ار دي فلتر بيقوي الصوت، وزائد ان بيحوش اي ونة في الصوت. ده اللي موجود حاليا في مصر. طبعا في الخارج في حاجات اعلى من كده بكتير، بس ده المتاح هنا في مصر. وفي ار دي تاني اسمه ار دي باور انتنا، ده عشان لو انت الكاسيت بتاعك مفهوش خرج كهرباء للجي ام، اللي هي البور انتنا. في ار دي تاني غير ده، بس احنا مش محتاجينه. احنا هنركب الار دي دوت عشان يحوش الونة، وهنشوف هيعمل معانا ايه. تمام اهو. احنا كده بنسلخ السلك علشان خاطر نركب الار دي على سلوك السماعات، طرف موجب وطرف سالب اهو. طبعا ما ينفعش اقصد بالزرادية عشان خاطر السلوك دي بتبقى ضعيفة، فلو سحبت سحبة بالزرادية هتلاقيها اتقطعت. تمام. فاحنا بنعمل بالولاعة علشان خاطر السلك يبقى سليم زي ما هو اهو. كده احنا بنسلخ الاسلاك برضو بتاعة الارضية، عشان برضك ضعيفة بنعملها بالولاعة عشان ضعيفة عن النهائي. لو سحبتها بالزرادية هتروح مقطوعة، السلك يطلع بالجلد بتاع اللي من بره. تمام اهو. عايز تاخد من جنب واحد خد، عايز تاخد من 4 اسلاك صوت خد، مش هتفرق جامد يعني. تفرق لو انت ما تقسم الصوت، تعمل 4 اسلاك في السماعات، موجب وسالب وموجب وسالب. يعني هتاخد خطين سماعات وتوصلهم على الار دي عشان الصوت يتقسم معاك، او بمعنى صح يروح للجي ام متقسم، اليمين يمين والشمال شمال اهو. والجي ام عبارة عن مكبر صوت فقط، هتديله اشارة صوت صح هيطلع الصوت صح، هتديله اشارة صوت وسط او اي كلام هيطلع الصوت زي ما كده زي ما هو. لان الجي ام مش بينقي، الجي ام بيكبر فقط، يدوك صوت قوي. الفلاتر والكلام ده مش بتبقى قد كده في الجيمات. تمام كده احنا ركبنا الار دي، وفي ار دي تاني هركبه ورا، فلتر صوت برضو. العربية دي جاية من السعودية، والفلتر برضو جاية مع العربية من السعودية، وهنركبه وهتشوفوا بعنكم. ده 6 سماعات اهم، 4 دبل بيز 320، و2 كينوت 700، مع بازوكا جي بي ال 1000 اهم. دول جاي من برا، ال2 كيلو دي العلامة بتاعتهم زرقا، والأسود ده اللي بينزل مصر اهو.
4 كينوت و2 كينوت 700 عادي. ده شكل العربية كريسلر C 300. هروح بعد كده اوريكم الفلتر اللي ركبناه ورا. ده بياخد الصوت الرصيد اللي جاي من قدام عند الكاسيت، بياخده ان وياخد ويطلع هو اوت يروح على الجيم على طول. بس قوي بصراحة وخلى الجي ام سكت خالص، مفيش اي ونة. اوريلكوا اهو الفلتر، اهو الفلتر ده شايفين؟ ده الفلتر بياخد الارسي اللي جاي من الجي ام من قدام عند الكاسيت ويروح على الجيم على طول. ده جاي من السعودية الفلتر ده اهو، ممتاز. نسمع الصوت مع بعضنا.